شباب وبنات عددنا كهنين. ربيت انا بمضلك نزلت انا الجزيرة تقطع كل سلاح وحضر الذخيرة. ناس ما بعرفهم ولا حتى بيهموني لانه هم الواحد فيهم يبكي حي ويقتلوني. احنا بسحب الباجي هاي الساحة الغدارة جني ابقى فيها رابح او اني اموت بخسارة. حتى ضل عايش فيها جوا الجزيرة المعزولة. لازم اذبح لازم اقتل واتصدر بسهولة. هادي ساحة الببجي والمادي هذا تخلص حتى تطلع منها عايش. من كل واحد تتخلص انت مش نازل تمسح انت مساحة قتال. المكان اللي قدامك بتغطي كل جبال كله هم نفسي. كل واحد همه حاله ضخ ويقتل ما بيهمه اي واحد يجي بباله. انا احمد العالي من ببجي اعمل اكشن ميزني اي سلاح كلاشينكوف او بومباكشن. شوفوني اي جروب من ببجي وقبلتي اخوكم احمد العالي يعشق التحدي. عرب